أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الانشقاق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء شقت. إذا السماء شقت وأذنت لربها وحقت. وأذنت لربها وحقت. وإذا الأرض مدت. وإذا الأرض مدت. وألقت ما فيها وتخلت. وألقت ما فيها وتخلت. وأذنت لربها وحقت. وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. فسوف يحاسب حسابا يسيرا. وينقلب إلى أهله
مسرورا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور. Skip this noon and merge this hamza with this lam. Al. Don't say an. Al. And same here. Skip this noon too and merge this lam with this ya. Lay. So allay. Allay يحور إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والليل وما وسق والقمر إذا
اتسق إذا اتسق. The here skip this two alif and merge this dal with this ta. إذا اتسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق لتركبن طبقا عن طبق. فما لهم لا يؤمنون فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ don't say this here, okay. قرئ وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون. بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون. والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.